ما غتيقيش بيا الا قلت لك هاد الطويجين راه ما فيه لا لحم لا دجاج، صحي البنات واقتصادي وكيوجد في ربع ساعة، كيجي بنين وكيشهي. اجي باش تشوفي معايا المقادير وطريقه التحضير. من الطريقة ديالو البنات كما كتشوفوا او من الشوفه ديالو غتقولي راه طاجين اما في وسط منه اللحم ولا الدجاج، والمهم داكشي اللي قسم الله. انا صراحة الطاجين هذا ما دايرة فيه لا لحم لا دجاج، دايرها الخضيره بوحدها فقط البنات، صحية كما قلت لكم، الماني للريجيم ولا اي ولا هكا نتوما لوليداتكم، صراحة كيجي ولا اروع. بالنسبة للخضره البنات كديري اي حاجة كتوفر عندك البنات، انا دايرة الخضرة اللي عندي في ثلاجتي كما كتشوفوا معايا. عندي البسباس، عندي القريعه الخضراء، عندي البطاطا، عندي خيزو، درت واحد الحبة ديال البطاطا حلوة، عندي هكا واحد ال morceau ديال الحامض، واحد جوج حويرات ضروري منهم، واحد البصله. بالنسبة لهاد الطاجين البنات انا صراحة اول مرة غنطيب فيه، من بعد ما فزقتو ودهنتو بالزويته وبيتو ليلة كاملة، عاود غسلتو. هذا تا هو ان شاء الله انا راكم عارفيني من عشاق الطواجن، تا هو غنجربو وغنشوف كيفاش واش غيطيب زوين. صراحة طويجناتي الحمد لله كلهم بالطريقة اللي كندير ليهم كيصدقوا ليا، وكي صراحة كيطيبوا كيبقاو ليا شحال من عام وما عندي، وكيطيبوا ليا الحمد لله الماكلة بنينه. اول حاجة غنبدا بها البنات هي انني غنشد هاد البصيله هادي غنشلضها بحال هكا بهاد الطريقة كما كتشوفوا. لو بغيتيها كتشلضيها رقيقه ماشي مشكل، انا كنديرها هكا البنات، راكم عارفين الطريقة ديال الطاجين انه باقي عندي جديد، نخاف هكا يشد ليا ولا شي حاجة، داكشي علاش كتشوفوني درت البصله هكا شوية غليظة. صافي البنات غندوز للعطريه البنات. بالنسبة للعطريه غندير البزار، سكينجبير، والخرقوم البلدي، والقياس البنات ديال الملحة فقط. صافي هنايا غندير واحد حبه صغيرة ديال المطيشه هكا مقطعه، راكم عارفين هاد الطويجين هذا انا صراحة طواجني كاملين ما كنطيبش، ما كنديرش فيهم الماء، ما كنمرقش على الطاجين. صافي الخضيره غتطلق المية ديالها، ديك البصيله وديك المطيشه، وانتم راكم عارفين الطاجين ما هكا ما كيتمرقش. صافي انا حكيت واحد جوج دريسات ديال الثومه هكا باش يبنوا لنا ديك الخضيره ديالنا. زدت القياس ديال الزيت البنات ما بين البلدية والروميه، نتوما يمكن لكم ديروا اي زيت كطيبوا بها. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا معايا غنغطي على الطويجين وغنخلي هاد البصله هادي يوم ما حتى يطيحوا مزيان. عاد باش ندوز البنات غنستف الخضرة. هنايا البنات كما كتشوفوا معايا من بعد ما طاحت هذيك البصله ها نتوما ودخلات في هذيك العطيريه، انا كنوريكم الطاجين الحمد لله ما كيلصقش. صافي هنايا غندوز باش غنستف الخضيره ديالي باش نسد عليها البنات. كنقول لكم راه كيوجد في ربع ساعة حتى تدخلي من الخدمة ديالك وديري هكا يطيب، عمري بريد داتي ما تجي فين تشربيه حتى تلقاي طويجينك طاب البنات وصحي. راكم عارفين الدجاج واللحم راه ما فيه حتى شي فائدة، بعكس الخضرة البنات كلها فوائد، وبالخصوص ملي كطيب هكا في الطاجين. هنايا البنات غندوز غندير الخضرة اللي ما كطيبش هكا، اللي كتشد شوية وقت في الطياب هي اللي غنديرها من التحت. كما كتشوفوني غنستف هكا خيزو، وغندير البنات هكا البسباس. المهم كما كنتوما راكم كتشوفوا الخضرة اللي ما كطيبش هي اللي غنديرها من التحت. بالنسبة للتمرق كما قلت لكم في الاول الفيديو راه ما غنمرقش، هذيك البصيله ومطيشه غيطلقوا الماء ديالهم، هانتوما غتشوفوها وديك الخضرة. صافي تما فاش غطيب ديك الخضيره. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا معايا ستفت خيزو، هنايا دزت كنستف البسباس حيت هو كيشد هكا شوية ديال الطيب، واخا راه كلشي كيطيب صراحة في دقه واحدة. صافي هنايا زدت ديك البطيطه حلوة كندرتها، كتعجبني انا صراحة، وليداتي ما كتعجبهم البطاطا حلوة ولكن انا كتعجبني، داكشي علاش شفتوني درت غير وحيده. صافي هنايا غنستف البطاطا، راكم عارفين حتى هي دغيا كطيب، غنستفها هكا من الفوق، هي قولي هي الاخرى هي والقريعه الخضراء دغيا كيطيبوا هادو. صافي البنات وغنزيد هكا دابا تشوفوا شوية ديال العطريه، شوية ديال الخرقوم هكا باش يعطينا اللون، وشوية ديال البزار هكا باش ديك البنه ديال البزار. راكم عارفين الطاجين كما قلت لكم راه ما فيه لا لحم لا دجاج، حتى الخضرة البنات راه كتجي بنينه صراحة. انا الطاجين تنديرو ديما ضروري، عندي مرة في السيمانة كندير طاجين بلا لحم بلا دجاج. صافي هنايا استفدت ديك الخضيره، درت داك ال morceau د الحامض هكا من الفوق، كيتلقى البنات واحد النكهة زوينة في الخضرة هكا ملي كتكوني كتغمسي كتاخدي منه كتلقايه طاب وتلقى واحد النكهة هكا زوينة. صافي غندير الحار، نتوما راكم عارفين دابا البرد كيبغي الحار ضروري من الطاجين تكون فيه هكا فليفلات حارين او الهريسه، ضروري كنبغيو نرافقوا الحار مع اي حاجة. صافي كما قلت لكم رشيت، درت رشيشه ديال الملحة، درت رشيشه ديال الخرقوم هكا باش يعطينا داك اللون. وواحد شوية د البزار البنات باش ينسم لينا هكا ديك الخضيره ما تجيناش باسله. صافي البنات، وغندوز هكا غندير واحد شوية ديال القزبر ومعدنوس من الفوق. كما كتشوفوا معايا درت واحد جوج طريفات ديال المطيشه. صافي هكا، وغندير ندردر مزيان داك القزبر ومعدنوس من الفوق ديال الطاجين. وانا راه شاعله يا البنات على الطاجين، راه ماشي كنستف الخضرة وانا طافية على الطاجين، لا راه انا كنستف الخضرة وفي نفس الوقت هو كيطيب. صافي البنات، كنتي مزروبه بزاف وبغيتيه يطيب لك بالزربه تغلفيه بالميكا البنات، راه ما يفوتلكش 10 ديال الدقائق. بغيتي هكا ترخفي عليه البوطه وتخليه يطيب على خاطرو، راه صافي راه كي كتنقصي البوطه وكتخليه يطيب على الماء ما كيفوتلكش ربع ساعة. صافي هنا كما كتشوفوا معايا غطيت على الطويجين ديالي، وهنايا غنخليه يطيب على الماء. ها نتوما البنات كما كتشوفوا معايا كيطلق ديك المية ديالو الخضرة، راه كتطلق الماء يا البنات بلا ما تحتاجي انك تمرقيها. صافي هنايا غنغطي عليه هكا على المهل وغنخليه يطيب حتى يطيب على خاطرو. كنتمنى الاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. شكرا على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات اللي قبل من هذا. الناس اللي تابوناو جداد كنقول لهم مرحبا بكم، الناس القدام كنقول لهم مرحبا بكم و100,000 مرحبا، حيت راكم معايا وكتصبروا معايا. المهم شكرا بزاف على دعمكم وعلى تشجيعكم. اللي بغى شي هكا يسول على شي حاجة يمشي الانستغرام ديالي راه سميتو حتى هو فاطمة زهره فلوق. وبسلامه عليكم.